السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب وطالبات الصف الثالث الإعدادي، معاكم الأستاذ إبراهيم صلاح. الدرس الأول في جغرافيا تالتة إعدادي، قارات العالم، الموقع والمساحة. جيت في مرة سألت نفسك هي مساحة الكرة الأرضية دي قد إيه؟ هنلاقي إن مساحة الكرة الأرضية 510 مليون كيلو متر مربع. طيب الكرة الأرضية بتتكون من إيه؟ هنلاقي إن الكرة الأرضية بتتكون من اليابس والماء، يابس زي القارات، الماء زي المحيطات. هنبص لحاجة مهمة جدا، هنلاقي إن العالم متقسم عندنا لخمس محيطات وسبع قارات. عايزين نفهم أكتر فهنستخدم خريطة العالم. أول حاجة عندنا قارة آسيا، وقارة أوروبا، وقارة أفريقيا، ودول قارات العالم القديم. عندنا كمان قارة أمريكا الشمالية، وقارة أمريكا الجنوبية، وأستراليا وأنتاركتيكا، دول قارات العالم الجديد. أما بالنسبة للمحيطات فإحنا عندنا خمس محيطات: المحيط القطبي الشمالي، والمحيط القطبي الجنوبي، المحيط الهادي، والمحيط الأطلنطي، والمحيط الهندي. طيب حضرتك هو مطلوب مننا نعمل إيه؟ أول حاجة لازم نعرفها أكبر قارة وهي قارة آسيا، 44.3 مليون كيلو متر مربع. أصغر قارة وهي قارة أستراليا، 7.8 مليون كيلو متر مربع. أكبر محيط هو المحيط الهادي، 166.2 مليون كيلو متر مربع. أصغر محيط هو المحيط القطبي الشمالي، 14 مليون كيلو متر مربع. نوصل لحاجة مهمة جدا عندنا، الموقع الجغرافي والموقع الفلكي. الموقع الجغرافي هو الموقع بالنسبة لليابس والماء. لو بصينا للصورة عندنا هنلاقي إن الصورة عبارة عن بيت. البيت بيحيطه من الشمال بحر، وبيحيطه من الغرب جبال، ومن الجنوب هنلاقي عندنا صحراء، ومن الشرق هنلاقي عندنا عدو من الأعداء. وهكذا نعرف إن الصورة بتوضح لنا دولة معينة وهي دولة مصر. أما بالنسبة للموقع الفلكي، الموقع بالنسبة لخطوط الطول ودوائر العرض. طيب إيه يا مستر المهم عندنا؟ هنلاقي إن المهم الموقع الجغرافي. لازم نعرف الموقع الجغرافي لكل قارة من القارات. نبص مثلا بالنسبة لقارة آسيا، لو بصينا على الخريطة هنلاقي إن قارة آسيا بيحيطها من الشمال المحيط القطبي الشمالي. أما لو بصينا للغرب هنلاقي إن بيحيطها من الغرب قارة أوروبا، وبيفصل ما بين قارة أوروبا وأفريقيا البحر المتوسط، وما بين قارة آسيا وأفريقيا البحر الأحمر. أما لو بصينا لجنوب آسيا فهنلاقي بيحيط بها المحيط الهندي، ولو بصينا للشرق هنلاقي إن بيحيطها المحيط الهادي. لذلك يعد الموقع الجغرافي أهم المواقع. وهنلاقي إن الموقع الفلكي مش مهم لأنه مبيجيش في الامتحان. ركز معايا، هنحلل أهم مميزات آسيا. أول حاجة نرسم خريطة آسيا. تاني حاجة عندنا هنلاحظها إن بيفصل ما بين آسيا وأوروبا جبال الأورال، ويفصل ما بين أفريقيا وآسيا البحر الأحمر. عندنا نقطة مهمة جدا، إن أكبر بحر مغلق موجود في العالم في قارة آسيا هو بحر قزوين، وبتصبح آسيا وأفريقيا أرض واحدة في شبه جزيرة سيناء. كمان بيصل ما بين آسيا وأفريقيا مضيق باب المندب. وكمان هنلاقي عندنا شبه الجزيرة العربية وشبه جزيرة الملايو، دول من أهم أشباه الجزر. أما بالنسبة للجزر، جزر اليابان وجزر الفلبين.